أنا أحمد الأعمى، أنا الطواف في الطرقات والساري مع النجم الذي في جبهتي. أنا سيد الأصوات، أعرفها وأعزفها، عصاي جوادي الأبهى ومركبتي خطاي ورحلتي أوباد. أنا أحمد الأعمى، أدق السدن على أبوابكم لا تفتح، فأمامي الآفاق مشرعة وأكواخ القرى، وأنام مثل الطفل بين أرانب الغابات. أنا أحمد الأعمى، ظلامي واضح، أتلمس الأشياء فيه كأن أصابعي في خصلة امرأتي، وكنزي في يدي طفولتي وحدائق الألوان والفتاة.